السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، وافضل الصلاة والسلام على سيدنا محمد. So ان شاء الله اليوم غادي نبداو نشوفوا ال basics نتاع WordPress. Donc ديال ال admin panel نتاع ال site web نتاعنا، سمينا هنا begin، تقدر تسمي حاجه. So هادي ال admin panel نتاعنا، هنا فين غادي نديرو اي modification، اي حاجة غادي نديروها. Alors اول حاجه، كما كنشوفوا ال site نتاعنا هو هذا، فيه هاد ال page هادي، هكا كيكون simple page، من غير الا كنتي déjà مشيت درتي setup directement في شي host ولا شي حاجه، راه غادي تلقى واحد ال thème déjà مابلودي هنا. لكن نفس القضية هنا، غادي نمشيو لهاد ال appearance هادي، غادي ناخدو الثيم اللي غادي نخدمو به. يعني هنا باش غير ناخدو ال basics، غنخدمو بهاد الثيم هذا اللي déjà كاين by default، كاين 2022، 2021، 2023. حنا غادي نخدمو بهذا. صافي، هذا هو، اكتيفينا عندنا. Okay، المهم هذا باش نشوفو ال basics وصافي. Okay، هذا هو الثيم تاعنا. نرجعو، صافي، نرجعو لل page نتاعنا، نشوفو هذا راه باقي ديال home page، ياك؟ هذه هي باقا هي داك ال simple page. صافي، alors اول حاجة نمشيو لهنا ال page، all pages، باش نشوفو les pages اللي عندنا. Donc هادو هما les pages، يعني privacy policy و simple page. كيفاش ناجوتو واحد ال page؟ هنا غادي نديرو ال page، غنديرو add new. Okay، voilà، add new. Okay، شنو غادي نسميوها؟ غادي نسميوها ال home page. نجيو نكتبو شي حاجة هنا، je sais pas، نجيو باش ناخدو شي lorem ipsum، هادي كتجينا لك واحد ال fake text وصافي. Alors غادي نجيو لهنا lorem، بلا ما تبقى تفكر شنو تكتب لي شي حاجه، déjà حنا كنتيستيو هنا. نديرو generate lorem ipsum. ناخد هاد الشيء هذا، دير ليه copier coller. المهم راه الناس تاع développement راه عارفين هاد ال fonction في HTML. Voilà، هادي. Okay، يعني تقدر هادو des modifications simples وصافي. ما حنا ان شاء الله غادي نتعلمو اكثر. اهم حاجة هي البنادم ما يزربش، كما كنقولوا سير بالمهل، ما تكونش باغي نعرف كلشي من الاول، كلشي دقه واحده. واخا هادشي دابا غيبان لك في الاول، هادشي ال basics هادو غيبانو je sais pas شوية حامضين ولا، ولكن في الاخر راه كيف غادي تكون في الاول، راه في الاخر ان شاء الله غادي تولي قادر ان شاء الله تصايب des sites web بحال هكا كيف كنت وريتكم في الاول. هكا غادي تابلود باش نكملو خدمتنا. Donc نعملو هكا. المهم انت كتقدر تردو هكا ولا des modifications simples. Alors هادي في ال home page، تقدر تجي تهبط لتحت، تاجوتي شنو، تاجوتي شي heading، نديرو ليه هكا، نسمي شي حاجة my first page. هنا هبط لتحت، sais pas شنو اجوتي شي image، ندير from URL باش نجيبو ال free image، نديرو unsplash.com. Okay، ناخذ شي تصويره، ناخذ هادي، نديرو ليها copy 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 image address، نديرو لينا نحطوها. Voilà، كتابلود هنا. صافي، هادي ال home page نتاعنا، نديرو ليها publish بحال هكا، publish your page. Voilà، هادي هي ال home page نتاعنا، نتاع ال website نتاعنا. هادي how to create website، السمية نتاع ال website اللي كنا درنا لها، عقلتو في الاول ملي كنا كان انستالي WordPress، هذه السمية اللي كنا اختارينا. Alors ديال ال home page ديالك، بلا ما ديها في هادشي هذا، كيف قلنا داكشي مع الوقت غادي يجي. Alors غادي ال home page وغادي ديك simple page. دابا لاحظت واحد الحاجه، ملي كندخلو لل site directement، يعني خصو normalement يدخلنا ال home page هي الاولى. حنا غادي ندخلو لهنا، voilà، كيدخلنا لهاد ال page هادو. حنا ال home page نتاعنا هي هادي normalement اللي صايبنا حنا، ماشي by default. الا بغينا نردو اذا هاديك، donc الا بغينا نردوها هي ال home page نتاعنا، غادي نرجعو لل panel كي قلنا ملي كنبغيو WP admin باش كنرجعو لل panel نتاعنا، admin panel. كنمشيو لهنا، كنجيو settings، نديرو reading. هنا في your home page displays، هي فين؟ في هاد ال settings كنديروها static. ال home page هنا كنختار ال home page نتاعنا اللي بغينا نديرو home بحال هكا. هادشي في les paramètres كلهم غادي نشرحهم ان شاء الله من بعد. نديرو save changes. كما قلنا، step by step كلشي ان شاء الله غادي نتعلموه. Alors نديرو refresh هنا، voilà ديال ال home page نتاعنا. ملي كندخلو لل site تاعنا ديال ال home page تاعنا. هادشي اللي عندنا هنا في هاد ال home page. نمشيو ناجوتو شي page اخرى. نديرو هنا، نديرو add new، ناجوتيو contact. Okay، ناجوتيو ال contact page، contact us بحال هكا. انا غادي نجيو نديرو email، je sais pas، @gmail.com. Phone number، اجوتو ال phone number، نديرو +12. Okay، نزيدو ال address، نديرو هنا 43 avenue، je sais pas، avenue last street، okay، whatever. Voilà، هادي contact us. صافي، هنا كنعيطو هاد الجيميل تاعنا بحال هكا. صافي، يمكن هادي كافية. انا هادي غير simple contact us وصافي، ماشي شي حاجة. هيا في contact us، صافي، اجوتيناها، كنديرو ليها هكا publish بحال هكا. كنمشيو كنشوفو ال website نتاعنا، نديرو refresh. Voilà، هاد ال contact us page زادت لينا هنا. ندخلو ال contact us، هادي ال contact us، email، phone number، ال address. Alors هادشي راه ما يبانش زعما راك، واخا غيبان زعما هادشي هكا، لكن حنايا كنتعلمو هادشي ديال ال basics. راه ان شاء الله في التالي راه هذا هو ال site web اللي غادي ترجع تخدم. Alors هذا باقي ديك ال exit time problem. نوقفو هادشي على ما يتعقدو. Alors كيف ما قلنا، تمشي غير بالمهل. واخا يبان لك هادشي بحال هكا شي simple، راه في الاخر ان شاء الله هذا هو ال website اللي غادي تعاود تصيب. كتبقى داكشي غير créativité. ال contact page يمكن غادي تصايبها احسن من هادشي هذا. يعني راه كيبان لك هنا، ان شاء الله غادي تصايب contact page زوينه. غتبقى داكشي غتعلم ان شاء الله، غتمشي بالمهل، step by step غتعلم، ومن بعد غتبقى ال créativité نتاعك، وان شاء الله راه اللي كيخدم عمر ربي يخيبو. So نرجعو لل home page بحال هكا. ال simple page هادي هنا ديال لينا dérangement، بغينا نحيدوها. نجيو لل panel نتاعنا، admin panel نتاعنا، نرجعو ليها، كنجيو لل pages، all pages بحال هكا. فين هي؟ Okay، trash. كنكليكو هنا على trash، صافي، كتمشي في حالتها. كنرجعو لهنا، كاين بحال هكا. صافي، مشات لينا داك ال page تما. Au cas où مسحنا شي page غير بالغلط، بغينا زعما نرجعوها ولا شي حاجه، صافي، كتجي لهنا ال trash، هي فين كاينه، كدير ليها restore من هنا ولا كتمسحها permanently. Voilà، donc هادشي اللي عندنا في هذا الفيديو هذا. بقى لينا ندويو على ال création تاع ال home page. هنا شفنا ال basics، كيفاش نكري واحد ال page من عندنا، وكيفاش نمسحو les pages، ناجوتيو page، نديرو واحد ال page هي ال home page نتاعنا، واحد ال contact us. Donc في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نتعلموا كيفاش نديرو نقادو ال home page نتاعنا، كيفاش نديرو ال setup نتاع هاد المنيو هكا. هاد المنيو هذا ما يبقاش مخربق على هكا، غتكون ال home، ال about، كلشي. Donc غادي نتعلموا كيفاش نديزاينيو ال home page نتاعنا على حساب داكشي اللي باغيين حنا. في الفيديو الجاي ان شاء الله. Till then، keep it real. السلام عليكم.